السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة امينه H2M. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. اليوم راح نشارك معكم الوصفة تاع المعقود اللي تنجح معاكم وتخلي المعقوده تاعكم ما تنحلش في الزيت. بلا ما نطول عليكم نمر مباشرة لطريقه التحضير. هنا كنت غليت شوية تاع بطاطا، درتها انا في la cocotte هكا vite fait برخف وطفيت عليها، ومن بعد وهي حامية قلعت لها القشور تاعها. قادرين تغليو البطاطا كما قادرين تفوروها. هنا بعد ما نقيتها مليح راني قاعدة نمرس فيها برك بالفرشيطه، ما عنديش انا هذيك العفسة تاع البطاطا كما نقولوا، قاعدة برك هكا نمرس فيها مليح. ومن بعد جبت لهنايا بوكي مليح تاع معدنوس، قادرين ما ديروا القزبر. انا صراحة موالف نخلط بين المعدنوس والقزبر، même هنا راني مخلطه تما باش نقول لكم انا نبغي نخلط بيناتهم، واحد ينكاه وواحد. درت لهنايا القزبر والمعدنوس تاعي، ومن بعد زدت التوابل اللي هي الملح، فلفل اسود. المعقوده ما يجيش فيها بزاف تاع التوابل، قادرين تستغناو ديروا غير الملح والفلفل الاسود. انا لهنا زدت شوية برك تاع كركم وشوية تاع اسكنجبير. هذه toujours انا نديرهم في المعقوده. وهنايا كنت جبت زوج فصوص تاع الثوم رابيتهم هكا في الرقيق، رايحة نخلط كلش مع بعض، وبلا ما ننسى ندير حبه تاع بيض. هنا des fois ندير حبه، des fois ندير حبه ونص، des fois ندير حتى زوج حبات، نتوما ولا la quantité. انا نشوف في يدي، شوفوا القوام كيفاه يكون. هنا زدت نص حبه واحدة اخرى، ورايحه نزيد مغرف تاع مايزينا. كيما نقول لكم ديما قادرين تزيدوا مغرف ولا حتى زوج مغارف. دوك نوري لكم القوام اللي تتحصلوا عليه في الاخير. هي كي تزيدوا هذيك المغرف تاع الفارينه راح يجيكم معقود تاعكم خفيف، en même temps ما تخليهاش تنحل. هذه l'astuce راهي قالت لي عليها بنت عمي، اما لا جربتها في الحق ما قبل ما كانش ينتحل، كنت ندير غير البيض برك، بصح باش تضمنوا مليح باللي ما ينتحلش قلت نزيد ندير هذه المايزينا ونشوف. اما لا كي سيتها نجحت معايا صراحة. والبطاطا هنا كنت خايفة منها، هذه البطاطا تاع la purée وكامل اللي كانت عندي تسمى تنتحل ليه، اما لا ما نتحلتش. هنايا السر الثاني، تخلوا الزيت تاعكم يحمى مليح ومن بعد تنقصوا عليه. كيما شفتوا كنت حطيت هكا شوية برك تاع بطاطا، كي شفت الزيت بلي راهو حامي بحطيت المعقود تاعي، رمضته في الفارينه كيما كنتوا تشوفوا وحطيته directement. شفتوا ما نزيد نرمده لا في البيض لا والو، من الفارينه نحطه في الزيت. وهاي ليكم النتيجة تاع المعقود. شفتوا ما ينتحل معاكم، ما يجيكم هكا طري من الداخل، يجيكم راكم تعرفوا البنه تاع المعقود. تشهيتوا هذيك المرة، تشهيتوا قلت والله غير نديرو ونزيد نصورو. واذا كان نجحت معايا الوصفة تاع المايزينا قلت نشاركها معاكم الوصفة، وصراحة عجبتني مانيش راح نستغنى عليها. alors هذا واش يسلك كي تكون هكا تشكو في بطاطا باللي ماهيش من النوعية المليحه، ديروا برك المغرفه تاع المايزينا راح تنجح معاكم. اذا هكا وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله الوصفة تاعنا اليوم تكون نالت اعجابكم. نقول لكم نتلاقاو في فيديوهات اخرى ان شاء الله مع وصفات جديدة، وان شاء الله كامل نلقاكم صحة وعافيه. سلام.